Les promoteurs privés ولا publics تخلاو على المهام تاعهم pour la prise en charge تاع gestion après. Voilà, la gestion تاع, parce que normalement يا يديروا un syndic de cité يا يديروا الاخر تاعهم رئيسا. علاه ولا المواطن يدير واش ما والجمال راني معاك 100%, c'est-à-dire الجمال ما بقاش هذاك الجمال تاع البنايه, تبنيها كيما تبغي, تولي على شهر في les bâtiments يردوهم كيما يبغوا. كل واحد يبني على حساب الطبيعه تاعو, على حساب الارض.